أنا القدر. إلى إخواننا المرابطين في بيت المقدس وفي أكناف بيت المقدس وفي غزة المجاهدة، وإلى مناصريهم وداعميهم في كل مكان، وإلى المتخاذلين أيضا والمطبعين وإخوانهم الذين يمدونهم في الغي، إلى هؤلاء جميعا هذه القصيدة. الشعب منتفض، فمن سيرده؟ لا شيء عن درب النضال يصده. لا يغرينكم تراجع جزره، ولا يجرفن إذا تحرك مده. فاحذر إذا ما جهته، فاحذر إلى ما هج إذا ما هجته لسفاهة. فالشعب سيف ليس يخطئ حده. قد مد للنجم المسافر زنده، هو في الحوادث ليس يكسر زنده. هو كالقضاء إذا تحرك مبرم، ما يحلو للرحمن يعصر عقده. ما عن ذليب الشرق إلا صيحة بالحق، من مسراه ينمو ورده. دمه على يده، ويعلم أنه لله باع وليس ينقض عهده. هو إن تلم صيد أتى هونا، وإن شرست طباعك صار يحرم صيده. والغاب إن سكنت لحون حمامه ليست تهون على لدى الشدائد أسده. وأذاننا أودى، وأذاننا أودى، فأصبح هيكلا لا روح فيه، وإن تصعر خده. قد كان لابن رباح فيه زفرة تشفي العليل، فأين أفضى رفده؟ ما بال آزر عاد ينحت ربه؟ فأس الخليل بها سيهوي وده. والقدس جوهرة كيوسف قدرها، أتبيعها بخسا؟ تقدس وعده. هو غضبة الأقدار، جندك خاسر رغم العتاد إذا تحرك جنده. أقصر فإن الشهب ترجم من بغى، ما الشهب في الغمرات إلا وقده. ولئن شربت إذا ظمئت على القلا، فالنبع بعد العسر يصفو ورده. هي غزة والقدس مصباح هدى، ليضيء درب النصر يقدح زنده. قل للذين يناوشونك جهرة كي تنثني ويضم سيفك غمده، إن تعرضوا حرصا على كرسيكم عهدي أنا باق، عهدي أنا باق، عهدي أنا باق، ويفنى ضده. قدر أنا قد دونته مشيئة بمداد كن، والبحر صار يمده.